السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية إن شاء الله. مع فيديو جديد كنقدم لكم طريقة ديال تحضير الليمون المصير أو الحامض المرقد بطريقة سهلة ومبسطة، فبقوا معايا تكتشفوا الطريقة. حاجتنا البنات بالحامض البلدي كيف ما كتشوفوا معايا راه كيكون صغير، وحاجتنا كذلك بالملح وواحد القرعة ديال الزاج فاش غادي نرقدوه. فنبداو على بركه الله بطريقه التحضير. غادي نغسل الحامضات ديالي مزيان هكذا بالماء والحلفه، نحيد منهم هذيك الغبره والاوساخ اللي فيهم باش يكونوا نقيين. من بعد كنشفوهم وكنمسحوهم باش نبداو في الطريقه ديال التحضير ديالو. من بعد ما غسلنا الليمون ديالنا او الحامض كنقطعو على هذا الشكل هذا، على شكل زائد كيف ما كتلاحظوا معايا، وكنحاولوا اننا نعمروه بالملحه مزيان. هاد الطريقه هذه اللي غادي ندير معكم راه ما تحتاجوا لا تضيفوا لا ماء لا خل لا والو، غير الملح مع الحامض كافي صافي. كنحاولوا نعمروا هذاك الشقوق اللي درنا، يعني دوك التفليحات اللي درنا في الحامض كنحاولوا اننا نعمروهم مزيان بالملحه على هاد الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا معايا. وكنكملوا الكميه كاملها اللي عندنا بهاد الطريقه هذه. عندي انا كميه اللي قليله حيت ديجا صاوبته من قبل. غادي نوريكم كيفاش كيكون من بعد واحد الشهر، كيفاش كيولي في اخر ديال الفيديو. هنايا طلبا لبعض المتتبعات منين حطيت لكم الفيديو ديال ترقاد الفلفله الحمراء والخضراء، كاينين البنات اللي طالبوني بكيفاش كيرقدوا الحامض، ف بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي في ترقاد ديال الحامض المصير. كيف ما كتعرفوا راه كيجي بنين في الطاجين ديال الدجاج ولا الدجاج المحمر ولا الطنجيه، كنحتاجوه بزاف، كنستعملوه خصوصا في المطبخ المغربي. كنستمروا على هذه الطريقه هذه حتى كننهيو الكميه اللي عندنا. فنخليكم مع تتمه الفيديو، فرجه ممتعه.
كيف ما كتشوفوا البنات راه بدا كيطلق الماء ديالو. غادي نزيد هاد 2 حامضات، نحاول نضغط عليه باش ندير البلاصه لهاد 2 حامضات اللي بقاو ليا. ما تخافوش البنات، راه ما غاديش يخسر، لان الملح اللي درنا ليه هو اللي كيبقى محافظ عليه وكيخليه يولي مأسل ومعلق وكيجي غزال في الطاجين وفي الطنجيه. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم والاستحسان تاعكم، وتجربوا الحامض المصير، راه دابا موجود وهذه هي وقيته ورخيص في الاسواق. شكرا لكم البنات على المتابعه ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم ليا. فغادي نتشارك معكم المصير اللي وجدت من قبل تقريبا هذه شهر كيفاش كيجي. واللي كيزور القناه ديالي لاول مره ما ينساش يشترك عندي في القناه ويضغط على الزر الاحمر باش يتوصل دائما بالجديد ديال القناه. شكرا على المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه، مع السلامه.